ليس في الدنيا صحيح. لست أدري ليسير صار أم شيء عسير. كم تمنينا أمان ونسجنا من خيال. إذا الآمال قصر من خيوط العنكبوت. ليت شعري كيف ماتا لم تعش حتى تموت. إذا الآمال قصر من خيوط العنكبوت. ليت شعري كيف ماتت لم تعش حتى تموت. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة الكرام، بغيت نتحدث لكم اليوم على موضوع العقد. والعقد ذكرهم الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أي ساحر إلا بغى يدير السحر لابد كينفت في العقد، لابد كيعقد عقد وكينفت فيهم، وداك النفت اللي كينفت فيهم كيقرا طلاسم وأدعية وتعويذات شركية بالله سبحانه وتعالى واستغاثة بأسماء الجن والشياطين. فمثلا إلا بغى يعقد على المرض يسمي العمل اللي بغى يديرو لداك المريض، لداك المقصود أو لداك يعني المسحور. مثلا بغينا هذا الانسان هذا يمرض، كيعقد عقده وكينفت عليها وكيذكر اسم التمريض، ويقدر يحدد المكان اللي غادي يمرض منه الشخص. مثلا الى عنده صورة يقدر مثلا يكتب له على الجبهة سرطان ويدير عليها عقده. وهاد العقد كيتكونوا حقيقة في الجسم على شكل مواد صلبة متحجرة، إما في المعدة إما في الرحم عند العيالات. وهاد العقد كيساهموا بشكل كبير باش يحصنوا خادم السحر ويحصنوا السحر اللي كاين في المعده ما يخرجش، لان بزاف ديال الناس كيقول لك كندير استفراغ ولكن كنحس بشي حاجه واقفه لي هنا، شي حاجه ما كتخليش السحر يخرج. عرف بان هاد السحر هذا محصن بالعقد، وحتى داك المس غيكون عندك محصن بالعقد. فلا بد اولا قبل كل شيء تعرف فين عندك العقد. وباش تعرف فين عندك العقد بالأدعية، تقول مثلا من بعد ما تقرأ قل أعوذ برب الفلق قراها 7 المرات، ومنين توصل ومن شر النفاثات في العقد عاودها 7 ديال المرات، ومن بعد منها أدعي الدعاء: قل اللهم أبطل كل عقدة في جسدي، بسم الله تبطل كل عقدة في جسدي، بسم الله تبطل كل عقدة في جسدي، ونكرروها ونعاودوها ونعاودوها. المكان اللي غتكون فيه العقدة غتبقى تنفض بحال القلب، غيبقى واحد النبض كتحس به في الجسم ديالك، اما في الكرش في المعدة، اما في المصران، اما في الرحم، اما بين الكتاف، اما في الذراعين، اما في الارجل، على حسب السحر. مثلا كان سحر مرشوش تقدر تحس بالنبض في رجليك. فالرجلين لابد خصهم وصفة علاجية ديال السحر المرشوش حتى نكونوا في هذا الموضوع ونتكلم لكم على كيفية علاج السحر المرشوش وكيفية إبطال السحر المرشوش. دابا كنتكلموا على العقد عامة في الجسد، وغالبا العقد كيكونوا عند العيالات في الرحم، غالبا قليل إلا القلة القليلة. فإلا كان مس عاشق راه غادي يعقد عقد في الرحم. وعقد الرحم كيتسببوا في أمراض منها الكيس شحال من وحدة اللي كتمشي عند الطبيب وكتحيدو وكيرجع، وهذا الكيس ما كانش معروف قديما. هذا الكيس هذا ولا بزاف منتشر، وأعداد متعددة من العيالات اللي داروا رقية واختفى داك الكيس بالمرة، اختفى داك الكيس بالمرة، أو نقص بعد ما كان فيه مثلا 3 سنتيم نقص ولا سنتيم واحد. شحال من طبيب كيقول لها شنو درتي وما عرفتش حالتك، ما عرفتش انا حالتك، يعني هاد الحالة ديالك تعجبت فيها. كيكون هذاك الكيس دايرو الجن العاشق. والعقد كذلك شحال من وحده ما كيخليوش العاده تجيها نهائيا، ماشي شهر ولا شهرين، كاينه اللي وصلت عام. كاين العقد اللي كيمنعوا العاده الشهريه ما تجيش، وكاين الجن اللي كيمنع العاده الشهريه كيشدها، كيكون ساكن في الرحم. وكاين العقد اللي كيتسببوا في النزيف، كاين سحر يسمى سحر النزيف، تبقى تنزف تتموت.
كاين سحر ديال النزيف يقدروا يدفنوه، يقدروا يكتبوه بالدم حتى هو، وغادي يديروا لك نزيف ايموراجي. يقدر يوقع لك نزيف مثلا من الانف، ولا نزيف ديال المراه، نزيف الرحم، وتمشي عند الطبيب وما يتوقفش النزيف. ومازال غادي ندير موضوع على النزيف والعلاج ديال النزيف باش يحبس باذن الله. انا كنعطيكم غير المشاكل اللي كيديروا العقد. هاد العقد ما حدهم كاينين، راه ما غاديش يحبس النزيف، وما غاديش يحبس الالم، وما غاديش يخرج المس منك الا ما عالجتيش العقد. العقد قلنا كيثبتوا مادة السحر وكيقويوا الجن، وكاين الجن اللي معقود اصلا بالعقد في الجسد، ما يمكنش يخرج. كيقول لك انا مربوط، ما يمكنش هو مربوط وغادي يخرج معقود بعقد العين او عقد الحسد او عقد السحر، لان العقد فيها عقد العين، وكاين عقد الحسد، وكاين عقد السحر، وكاين عقد الجن العاشق. هاد العقد هادو اللي كيكونوا في الجسد كيديروا بزاف ديال المشاكل. كيديروا بعدا ألم، البلاصة اللي كيكون فيها العقدة كيكون فيها ألم، ويكون فيها نبض ثابت في داك البلاصة ما كيتنقلش، ويكون وكتكون حرارة في داك المكان. والعقد يقدروا يكونوا في الراس، فإلا كانوا في الراس نديروا حجامة وبالدعاء اللهم أبطل كل عقدة في رأسي. ومازال نذكر لكم الآيات ديال إبطال العقد. كيكونوا في الرقبة، يكونوا في الراس، يكونوا في الكتاف، يكونوا في الصدر، يكونوا في الإبط، يكونوا في الذراعين، يكونوا في المعدة، في الأمعاء، في البطن، في القولون، في الأرحام، على العورات. مثلا كاين عقد التقاف على العورات، خصك تقول بسم الله تبطل عقد العورات، عقد التقاف والربط على العورات، بحال هكذا. وفي اسفل الظهر. شحال د الناس راه كانت جات عندي واحد السيده يسحب لها عندها السياتيك، وكتمشي للطبيب وضربات الشوكه وما خلات ما دارت، والحريق ما تحيدش حتى عالجات هاد العقد اللي في الظهر. مازال حيه هاد المراه هادي، وما بقاش اسفل الظهر كاع الحريق فيه، لان العقد كيديروا الالم، وكذلك الجن حتى هو كيدير الالم، كيسبب امراض مستعصيه في الجسم. كذلك تقدر تلقاه في العمود الفقري، في السلسول، في المفاصل. كاين عقد الركبتين، كاين العقد في الاعصاب والعروق، كاين العقد في الدم، كاين العقد خفيه ما كنشوفوهمش، كاين العقد اللي ملموسين كتحس بهم كينبضوا. ولا الا درتي يدك مثلا على مكان الرحم، غتقلبي غادي تلقاي واحد الكره او لا بحال شي نفاخه، بحال شي كيس. هادوك هما العقد، ولا بحال شي حبل وغادي معقود في ذاك المنطقه د الرحم كلها. هاد العقد خصهم يتحيدوا. غنعطيكم الطريقه كيفاش تحيدوهم. انا بديت معاكم يعني كنفهم لكم العقد، وكنفهم لكم الدعاء كيفاش ديروا الدعاء. مثلا تنوعوا في الدعاء: اللهم ابطل عقد الراس، اللهم ابطل عقد الكتفين، اللهم ابطل عقد الظهر، اللهم ابطل كل عقدة اسفل الظهر، وسط الظهر، اعلى الظهر، على الجبين، على الناصية، على الوجه، على الجمال، على الصدر، على العنق، على الرحم، على الامعاء، على القولون، على الرحم، على العورات، على الارجل، على الفخذين، على الساقين، على القدمين، على الكفين، هكذا. على الشعر، كاين عقد معقودة ما كنشوفوهاش على الشعر، كيطيحوا الشعر. فمني كتقول انت بسم الله تبطل عقد الشعر، الا كان داك الجني خادم عين قاصك في الشعر وعليها عقد تعقداز داك العين، ولا سحر داروه على بالشعر ديالك، راه كيتاثر تاثيرا عجيبا لا يعلمه الا الله. وظيفه العقد قلنا حمايه ماده السحر، كذلك هي ضروع ووقايه للجن. كذلك الربط، تعطيل الرزق، التفريق بين الازواج، التفريق في القلوب والعقول، كتسبب النزيف، كتسبب الحزن، الخوف، القلق، الأمراض، الكسل، الخمول، الجبن. كذلك تسبب الهم والغم والكرب، تسبب وقف الحال ووقف الرزق، عدم الزواج والعقم، تسبب وقف النجاح والتوفيق، تسبب غدد في الأعناق. غدد في الأعناق راه ذكرت في واحد الموضوع. الغدة الدرقية، راه الإنسان اللي عنده حسد وعين، شحال من واحد عيا بالأطباء، مشى عند الأطباء بزاف، ما خلا تطبيب على الغدة الدرقية، وما براش واستأصلها وحيدها كاع نهائيا، والطبيب ما قالوش سببها. يقدر يكون تسمم، توكال، عين، حسد، سحر. راه الناس خصهم يوليو يعرفوا في هذا العلم ديال الرقيه الشرعيه. راه الا كان عندك عين وحسد وتعقدوا لك هاد العقد اللي مازالين كنهضروا عليهم، كتلقى عقد هنا بحال حبه الحمص، هادشي ملموس، ماشي خيال، ماشي كنهضر لكم من الخيال. فهاد العقد هادو اللي كيكونوا في الحلق كيسببوا كتنفخ هاد البلاصه حتى كيستأصل الطبيب ديك البلاصه. حنا عندنا طرق العلاج بسميتو باعشاب وبتدليك وبايات وبادعيه بدون ما تمشي للطبيب.
تقدر تعالج الا كان في البدايه. اما الا بقات تمرضات الغده الدرقيه ما بقى لك الا تحيدها. دابا غادي نتكلم لكم على كيفاش نتخلصوا من العقد. اولا قبل كل شيء ناخذ زيت الزيتون ونقراو عليه ايات العقد، وناخذ آية الماء ونقراو عليه آيات العقد. زيت الزيتون غنستعملوه دابا للتدليك، والماء غادي نستعملوه للشرب وللدوش. نفس الآيات غنقراوهم على الزيت وعلى الماء للشرب وللدوش. أول آية أو أول سورة نبداو بالفاتحة هي أم الكتاب، فيها خير كبير. هاد السورة هادي نقراوها واحد 3 ديال المرات على زيت الزيتون، زائد آية الكرسي، زائد هاد الآية هادي: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر. خذوا ورقة وستيلو وسجلوا هاد الآية: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا. وركزوا على كلمة فانفجرت بنية تفجير العقد. فانفجرت منه 12 عينا، فانفجرت منه 12 عينا، فانفجرت منه 12 عينا 7 المرات، وانتم كتنفتوا في داك الماء وفي داك الزيت اللي غادي نديرو به التدليك باش نطرطقوا داك العقد بحال النفاخات. عقد كيحس الانسان ملي كيكون كيدلكهم بالحريق. صبروا وما غتجيكمش على يدكم، لا بدا غتوريو الانسان ولا الانسانه اللي غدير لكم التدليك، غتوريو لها الطريقه ديال التدليك، تبرك بالصبعان على داك البلاصه اللي لقيناها محجره بحال شي كره، بحال شي ولسيسه، بحال شي حبه. تدليك بشكل دائري على عكس عقارب الساعه، العكس ديال دوران الساعه. الا كانت كدور على اليمين حنا ندوروا على الشمال. دلك دلك دلك، غتبقى تسمع ودخل يدك برك، غتبقى تحس بالطرق شي حاجه كتطرطق، تحيد داك العقده. والعقد كاين فيها الكبيره كاين فيها الصغيره. حنا نركزوا على العقد الكبار بعدا. العقد الكبار كيكونوا في الرحم، كيكونوا في المعده، في المصران، ما بين الكتاف. هادو كيكونوا عقد رئيسيه، ومن بعد كيتفرعوا عقد ثانويه، عقد كيتفرعوا في سائر الجسد، صغار صغار صغار. سبحان الله، هاد العالم عجيب غريب. فنقراو هاد الآية: فانفجرت منه 12 عينا، نأكدوا على فانفجرت. ومن بعد نتنقلوا لهاد الآية: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. ونعاودوا هاد الكلمة: ففتقناهما. اللهم أبطل كل عقدة وافتق كل عقدة. وحنا كنقراو على زيت الزيتون. ونتنقلوا لآية أخرى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا 7 المرات. عاوتاني نتنقلوا لهاد الآية: وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار 7 المرات. ونقراو عاوتاني هذه الآية: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني 7 المرات. واحلل عقدة من لساني. احنا واجد عندنا الزيت قرينا عليه هذه الآيات. وما تنساوش قول أعوذ برب الفلق ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النفاثات في العقد، بنيتي تفتحوا العقد اللي في الجسم ديالنا. ونشدوا هذاك الزيت ونديروا تدليك لهاد البلاصة هذه. الا لقينا هنا شي حبات بحال الحمص نطرطقوهم، نبقاو ندور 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 ونطلعوا لهنا نقلبوا في هذا الجنب هذا في هذا الجنب هذا. المهم العنق كله حتى لهاد البلاصه هذه. راه بعض المرات كاين الناس اللي عندهم سحر، عندهم عقده كبيره هنايا، عقده ملموسه. سبحان الله العظيم. كدير لهم حتى الاختناق وضيق الصدر. فاش غديروا هاد التدليك راه غتحسوا بالغثيان وبالقيء، بحال غتبغيو تقياو. ماشي مشكل، تقدروا تقياو، راه السحر راه بغا يطلع. فمني كتفرقع هاد البلاصه راه من طبيعه الحال راه غادي تطلع شي حاجه من المعده. اولا قبل كل شيء نديرو تدليك العقد ديال الحلق. اللي حس بالغده الدرقيه ولا عنده هاد البلاصه منفوخه ياخذ القسط الهندي، راه مزيان للغده الدرقيه القسط الهندي مع العسل الحر مع الحامض، ويقرا عليه ايات العقد اللي ذكرتكم دابا عاد. ناخذوا القسط الهندي مسحوق، القسط الهندي البحري كاين في الباكيه كيتباع، كيدير شي 13 درهم ولا 15 درهم الثمن ديالو. ناخذو غير معلقه صغيره في كاس كبير ديال الماء قد هذا، كاس كبير ديال الماء، معلقه زائد معلقه ديال العسل الحر. من الاحسن يكون عسل السدر، شويه ديال الحامض، ونشربوا نغرغروا بهذا الماء هذا القسط الهندي، ومن بعد نسرطوه نشربوه.
راه مذكور في الطب النبوي، فيه خير كبير وما كيضرش. والباكيه غتلقاو الورقه وطريقه الاستعمال والحوايج اللي كيصلح لهم القسط الهندي. من تما غادي نديرو تدليك للرحم، تدليك للرحم، تدليك للرحم بشكل دائري عكس عقارب الساعة، حتى يوميا، حتى نحسو بالالم. ما بقاش، راه في الاول غتحسو بالحريق، من بعد غيتحيد الحريق وغتبقى تخفاف بحال غتفسخ ديك العقده، وغتبقى تخفاف بشويه بشويه حتى ما يبقاش الحريق. ويقدر ينزل معاكم شي ماء، تقدروا ينزل شي ماء، لان هاد العقد كيكونوا بحال ماده مخاطيه، بحال ماده مخاطيه، بحال ماء ابيض يقدر ينزل، ويقدر يخرج من الحلق كذلك ماء ابيض، بحال قلتي بحال الكولا ولا بحال العسل الحر فاش كنجبدوه، بحال السلوكه غيخرجوا من هذا المكان هذا. عرف بان هذوك عقد تفجروا. كذلك نفس الطريقة غنستعملوها للمعدة وللمصران، غنبقاو نقلبو مكانا بمكان وموضعا بموضع، كل سنتيم نقلبو بيدينا وندورو هكذا حتى نلقاو البلاصة اللي فيها عقدة وقاصحة. وكذلك أسفل الظهر والأماكن اللي كيتشنجوا والأماكن اللي فيهم الألم، مثلا بين الكتاف. وكاين العقد بين الكتاف اللي ما كيتحلوش بالزيوت، واخا تقرا هاد الايات وتعيد لك، بالخصوص الا كانوا العقد قدامين، راه ما تنفع معاهم الا الحجامه. الحجامه باش كيخرج داك الدم اللي موسخ خبيث وكتحس بواحد الراحه في الجسم ديالك. قلنا هاد الطريقه، هاد الايات نقراوهم على زيت الزيتون، وكذلك نقراوهم على الماء باش ندوشو، ونقراو على الماء اللي غادي نشربوه. وبهذا نكون وصلنا للنهاية ديال هذا الموضوع. فإلا حليتو العقد راه غيسهل على الجن الخروج، والجن راه ما كيخرج من الجسد حتى كيتفتحوا جميع العقد. كونوا هانيين حتى كيتفتحوا جميع العقد. فهو إلا كان ساحر وعاقد راه كيحاول يجدد العقد. عاود كاين طريقة كيفاش نمنعو تجديد السحر المعقود ديال الجن، في موضوع آخر إن شاء الله وفي فيديو آخر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.